السيلوفان باش ما يسرقوكمش ال bagage تاعكم خاوتي في المطار. Par contre اليوم من المطار تاع تونس، voilà، حبيت نوريكم ال prix شحال تما، mais malheureusement اللي حاكم هاد ال rouleau تاع السيلوفان، je sais pas، heureusement حاكم السيلوفان برك، كان جا حاكم المطار كارثه، لا علينا. En plus شوفوا الخدمه خاوتي، entre nous zéro ولا غير zéro، والله العظيم. هاد الخدامين بالك ما يعرفوش، ربي يعاونهم، mais السيد طايح حبه خشينه. المهم انا حبيت نوريكم le prix في تونس، 15 دينار تونسيه، converti وها للدينار ولا l'euro ولا، المهم هذا هو السعر هنا. السيد ما خلاش. يا خويا شكرا، صح. هلا خالتي، هنايا vraiment يابسه الحيه، même التصوير وما حبش يصور. خلينا نصوروا ونديري قريب قال لي خلص باش تصور. الله المستعان.